أهلا بكم أعزائي التلاميذ، أعزائي التلميذات، في درس آخر من مادة علوم الحياة والأرض. إن شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نجاوبوا على بعض الأسئلة من الكلمات التي يجب ذكرها في الجواب. ونبداو بالأفعال، الفعل لو فيرب اللي كيتذكر في السؤال، ثم اش مطلوب يتذكر، مثلا ديكخيغ الوصف. إذا هنايا كنمشيو نتعلموا كيفاش نبداو الجواب. ضروري تذكروا إما جوبسيرف ولا جو كونستات أو جو رومارك او جو نوت. كما كنشوفوا في المثال هنايا عندنا واحد لو غرافيك مبين فيه تطور ديال كتلة واحد الحيوان اللي هو كومبانيول بدلالة الزمن لو طون. اذا باش كنبداو الجواب بالوصف ديال المنحنى، j'observe que la masse de jeunes campagnols augmente en fonction de temps. et j'observe ضروري نذكروا اما هاد الكلمات اللي بالازرق وحده فيهم غتكون بلاصه j'observe que. نمشيو الان دائما في الوصف الا كان عندنا عاوتاني ديكريغ، ولكن هنايا انديكي كومون فاري، هذيك الظاهره كيفاش كتطور هاد الظاهره هادي، يعني نفس المبيان ولكن هنايا غنزيدو التفاصيل ديال الوصف. s'il s'agit d'une courbe sur un graphique ou de données dans un tableau, il faut indiquer le sens de variation. اذا دونك الا كنا باغيين نوصفو كيبدا الجواب j'observe، ولكن غنضيفو كلمات اخرى وسط الجمله، مثلا augmente diminue stagne. واذا كان جدول من الاحسن نذكرو دي شيفر، يعني ارقام. اذا هنا كما قلنا شفنا المبيان هنايا هذا المنحنى ديال التطور وزن هذا الحيوان اللي هو كومبانيول، الى باش بدا تقريبا اقل من 5 ثم اصبح فوق 10 ديال الجرامات ثم قريب ل 20 غرام. اذا j'observe que، يعني كنبداو بالجواب j'observe que la masse de jeunes campagnols augmente. اذا ضروري ندرجوا هاد الكلمات augmente en fonction du temps. اذا ضروري ندخلوا هاد الكلمات، الا كان داك الظاهره كتزاد كنديروا augmente، كانت كتنخفض كنديروا diminue، كانت مستقره كنديروا stagne او reste stable. هي لتحت الجواب يبدا j'observe que، وكندرجوا كلمه augmente diminue reste stable inchangé او stagne وسط الجمله. ضع الكلمات الاحمر ضروري تذكروا باش كيتسمى الجواب صحيح. نشوفوا اذا كانت واحد الصوره، مثلا واحد الصوره il faut observer l'élément. اذا هنا عندنا جوج صور et écrire précisément ce que l'on voit. اش كنلاحظوا هنا؟ ما كاينش مبيان وما كاينش جدول. اذا كنلاحظوا الصورتين بجوج كيبان هنا واحد لوريفيس. ces photos représentent deux moments de la vie d'un escargot. qu'observez-vous sur le bord droit de la coquille؟ يعني كنشوفوا اش كتلاحظ في الجانب ديال القوقعه ديالو. اذا هنايا ما كتقولش اوغمونت ديميني، فقط كتوضح اش كتلاحظ. كركزوا على لوغيفيس، هذا الثقب هذا ديال التنفس عند الحلزون. on observe la présence d'un orifice فتحه qui s'ouvre et se ferme rythmiquement. يعني هنايا كنلاحظ واحد الفتحه اللي كتفتح وكتسد بواحد الطريقه فيها واحد التردد، تفتح وتغلق بحال كما يقع عندنا حنا الشهيق زفير. هذا هو هنا كاين اختلاف. هذا ملاحظه واحد العنصر معين، ايماج ولا ان ديسان. في الحقيقه كنكتبوا هذا هو الجواب ديال لوبسيرفاسيون. نمروا لواحد اكزومبل ديال جدول. مثلا الا كان عندنا جدول on doit dire la quantité de dioxygène، يعني مثلا في الحاله ديال الاكسجين consommé اللي كيتستهلك من طرف حيوي معين augmente rapidement pour atteindre un maximum de 2 litres par minute. يعني عفوا هنا الا كان عندنا مبيان وكنخرجوا هذاك la variation de la quantité en dioxygène consommé par un animal. إذا كلمة augmente rapidement ستدرج في الجواب pour atteindre un maximum. هنا درجنا واحد الرقم 2 litres par minute avant de diminuer lentement. هنايا خصنا نذكروا حتى هي diminuer lentement في الجواب. وما يمكنش نجاوبوا بهذه الطريقة الثانية. on ne peut pas dire le dioxygène monte، يعني الأكسجين هو اللي ارتفع، puis ça descend، يعني هذا الأكسجين عاوتاني هبط ابخي.
اذا ما يمكنش ماشي هو اللي كنقارنو لا كونتيتي دو ديوكسيجين، كنشوفوا اش وقع لا كونتيتي دوكسيجين، اذا نشوفوا لا فارياسيون ديالها. اذا الخطا اللي كيوقع فيه هو التلامذ كيقول مونت ديسون، هذا لا خطا، لان هنا كنشوفوا لا فارياسيون دو لا كونتيتي دو ديوكسيجين consommé par un animal. Comment varie. نمروا الان لا كومباريزون، اذا تطلب منك مقارنه. اذا الكلمات اللي هنا بالاسود هما اللي كيتذكروا في لا كومباريزون. كتبدا بالجواب جوبسيرف كو، وكدير تكتب القيمه الاولى مثلا، او اللون الاول او الحجم الاول، كونتريرمون ا، وتعاود تعقب عليه تعقيب، يعني كتقارن شيء بشيء. طوندي كو، الوغ كو، انفيرسمون، دو ميم، ايتترا. هذو كلمات كلهم كنوظفوهم في المقارنه. عندنا مثلا واحد المثال بسيط جدا، هذا الاطار هذا المستطيل كيبين لنا واحد ثلاثه الاشكال هندسيه، مربعات ومستطيل، اللون الازرق والاحمر والاخضر. الى قارنا واحد مع جوج، on dit que 1 est moins grand que 2، يعني الشكل واحد اقل من الشكل جوج. الى قارنا جوج مع ثلاثه، 2 est plus grand que 3، plus grand que. الى قارنا واحد مع ثلاثه، 1 est aussi grand que، يعني بحال كاينه موان بلس اوسي، هادو كلهم موان اقل بلس اكبر اوسي بحال ils sont les mêmes. الى بغينا نقارنو ندوزو لي سي في تي، لماده علوم حياه الارض. exemple j'observe que la teneur en O2 dans l'air inspiré est 21%، alors que بينما la teneur en O2 dans l'air expiré est 15%. اذا هنا اللي بالحمر ضروري تذكروا في الجواب. كنقارنوا نسبة الأكسجين في هواء الشهيق ونسبة الأكسجين في هواء الزفير. مثال الثاني j'observe que la teneur en O2 dans l'air inspiré، نسبة الأكسجين في هواء الشهيق، est supérieure à. j'observe وكتعقب على supérieur à، أكبر من، ضروري تذكرها وسط الجواب. قلنا est supérieure à sa teneur en air expiré. هادو أمثلة ديال المقارنة. On passe vers expliquer, argumenter. justifier. هنايا كيتطلب هذا السؤال في لي سي في تي. اذا اللي غير خصنا نذكروا هذه الكلمات اللي بالاسود، car، parce que. exemple la teneur en O2 a diminué، هذه في الاولى هذه dans l'eau parce que، لان le poisson a absorbé une quantité de O2. إذا شكون اللي خلى ديك الكمية ديال الأكسجين تنقص في الماء؟ لأن السمكة امتصت كمية من الأكسجين. خدات واحد الكمية، كانت كمية كبيرة ولات كمية صغيرة. مثلا في لا ديجيستيون، l'amidon، المثال الثاني، a disparu dans le tube 1 اللي هو التيست. car، ما دارش بارسكو، ممكن يدير بارسكو أو car. il a transformé، لأنه تحول. علاش اختفى النشا؟ هذه النتيجة اللي شفنا في les résultats, parce que il a transformé en sucre réducteur qui s'appelle le maltose، لأنه تحول إلى سكر مختزل كيتسمى le maltose. هذه الطريقة باش كنشرحو وباش كنجوستيفيو la réponse ديالنا. On passe vers un autre verbe، déduire، conclure، استخلص، استنتج. la réponse اللي بالزرق خصنا نذكروهم. j'observe، كنلاحظ وكنقول donc، إذن. j'en déduis que، j'en conclus que. نعطيو مثال j'observe que، يعني بديت بها، la quantité de CO2 augmente، يعني ذكرت ديك النتيجة اللي لاحظت. dans l'eau، يعني نسبة كمية الأكسجين CO2 أصبحت كبيرة ومرتفعة في الماء. j'en déduis que، يعني نستنتج أو أستنتج أن، يعني من هذا الارتفاع هذا كمية CO2، j'en déduis que le poisson a dégagé une quantité de CO2، يعني كنستنتج بأن السمكة طرحت واحد الكمية ديال CO2 في الماء. هذا استنتاج. هذه الطريقة اللي بالأحمر كلمات ضروري تذكر في الجواب. نمشيو للصغ فرضية. صغ واكتب أو اقترح فرضية. formuler، écrire، proposer une hypothèse. باش كتبدا الجواب je pense، je suppose، كنظن، يمكن أن، أفترض أن. مثال je pense، بديت بها،
que la lésion de nerf sciatique est la cause de la paralysie du membre inférieur gauche. أظن أن قطع العصب الوركي هو السبب إلى كوز، هو السبب في الشلل اللي صاب الطرف السفلي الأيسر. يعني هذه الصيغة، هذه هو الصيغة ديال ليبوتيز اللي خصنا نحترموه باش كتسمى الجواب ديالك صحيح. نمروا الآن لمقارنة نتائج تجريبية. يعني كانت في الأولى إعدادي درنا مثال أمثلة ديال الأولى إعدادي. هنا comparer des résultats expérimentaux. La réponse attendue doit contenir ou commencer par comparer les résultats de protocole témoin aux résultats de protocole اللي هو expérimental لا تيست. عندنا هنا جوج ديال واحد الصورة وواحد لو شيما. في هذه الصورة على اليسار عندنا واحد الحشرة وكاين واحد الغربال، في الأسفل كاين لو دو شو، وكاين واحد لو ريسيبيون كي نو كونتيان با لانسيكت، هذا كتسمى تيموان. اذا هاد جوج ديال لي بوتي، وحده اللي ما فيهاش الحشره كتسمى تيموان، واللي فيها الحشره كتسمى اكسبيريونس تيست او تجربه ديال الاختبار، كنختبروا التنفس ديال هاد الحشره هادي. والمثال اللي على اليمين هادي واحد لو شيما، وتحتها واحد جوج ديال الصورتين او الصوره ديال لو دو شو. عندنا هنايا واحد سيلول دو موسكل دو موطون، واحد القطعه ديال اللحم في واحد الاناء ريسيبيون. عندنا هنا لو دو شو معها واحد لاصوند ديال اكسجين، واحد المجس اللي يتحسس نسبه الاكسجين، وفي الجهه هذه كتسمى تيست، وفي الجهه ديال اليسرى كاين عندنا واحد لابوتي او واحد لابواط اللي هي او بوكال تيموان ما فيش العضله، وفيه لو دو شو، فيه حتى هو لاصوند. دونك هذه تيموان، والاخرى اللي على اليمين تيست. النتيجه اللي حصلنا عليها بعد واحد المده معينه، لو دو شو devient trouble في التيست، وريست لامبيد في الجهه اليسرى اللي ما فيهاش العضله. دونك كيفاش غيكون الجواب ديال هاد مقارنه النتائج التجريبيه؟ اكزامبل: j'observe que dans l'expérience test avec criquet ou avec insecte avec muscle, le dos chaud troublé تعكر. au contraire dans l'expérience témoin sans criquet ou sans muscle, le dos chaud reste limpide. هذه الطريقه باش كنقارنوا النتائج، او عندك عريضات او جدول، يعني ممكن تقدم النتائج بعده طرق. الى هنا تنتهي الحصه ديال هاد الهدف اللي هو كيفاش نجاوبوا على بعض الاسئله في الامتحانات. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا، والى حصه ان شاء الله، حصه اخرى ان شاء الله تتم لبعض لي فيرب وكيفاش نجاوبوا على في حالة جدول، في حالة ميبيان، في حالة تجربة. دائما الهدف هو النجاح النجاح النجاح.